يا تونس الخضراء، يا أرضي وبلادي، لأجلك أنا عايش ونفديك بحياتي، يا تونس الخضراء. حاجة كما قلت لك، مرحبا بكم اليوم معايا في ثاني بروفا. ان شاء الله الحفل باش يكون بعد غدوه le 10 juillet، 10 جويليا في دوغا. دوغا مسؤولية كبيرة برشا. لما اقترحوا علي المهرجان فرحت، فرحتي كانت كبيرة برشا لا توصف. حضرنا programme جدا منوع، ان شاء الله باش تعملوا معنا برشا جو. غنيت اغانيه الخاصة باش تكون موجودة اللي حبوها الناس الكل، اغاني خليجيه، طربيه، تونسي، برشا جو. وكونوا برشا وكونوا موجودين خاطر باش نعملوا برشا جو. برشا قاعدة انا والمايسترو قتيبة رحالي حضرنا عدة اغاني. قال لي شيماء، programme تاع 4 سوايع هذا. قلت له ان شاء الله نوليو نحن نقسموا. السوسه باش يكون مختلف على دقه، وان شاء الله باش نكونوا زاده في ال off حمامات. ان شاء الله زاد الحمامات هكا قلبي يرفرف عليه خاطر نحبه برشا. زاد المسرح شباب برشا وحلم فنانين عربيين الكل معناها يكونوا موجودين في حمامات كده. يا أرضي وبلادي، لأجلك أنا عايش ونفديك بحياتي.